المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشرة الأخبار من الفضائية الإريترية، وفيها: رئيس السياسة أفورقي يهنئ الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بمناسبة إعادة انتخابه. الهيئة التنفيذية لاتحاد المرأة تقيم أنشطتها. طلاب من دفر يتبرعون بالدم. كوريا الجنوبية تقوم بتفعيل التتبع الفوري لصواريخ كوريا الشمالية. ارتفاع عدد قتلى زلزال الصين. اتفاق تجاري تاريخي بين الاتحاد الأوروبي وكينيا. أهلا بكم مشاهدينا. بعث فخامة الرئيس السياسي أفورقي برسالة تهنئة للرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بمناسبة إعادة انتخابه لولاية ثالثة. وأتمنى الرئيس السياسي في رسالته السداد والتوفيق للرئيس عبد الفتاح السيسي في ولايته الجديدة والمزيد من الرخاء والازدهار للشعب المصري الشقيق. كما نوه إلى عمق العلاقات الأخوية التي تربط الشعبين الإريتري والمصري الشقيقين، معبرا عن تطلعاته للارتقاء بها وتعزيزها للمزيد من التعاون لما فيه خير ومصلحة الشعبين. وقد فاز الرئيس عبد الفتاح السيسي بولاية ثالثة بحصوله على 89.6% من أصوات الناخبين. وكان الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي البالغ من العمر 69 عاما قد فاز في انتخابات 2014 و2018. قيمت الهيئة التنفيذية في الاتحاد الوطني للمرأة يومي 18 و19 من ديسمبر الجاري في أسمراء أنشطتها السنوية، وبحثت ووضعت ميزانية برامج العمل لعام 2024. وناقش اللقاء برامج التوعية السياسية في الداخل والخارج لعام 2023 والتقدم الذي حققته تأطيرات الاتحاد ونتائجها، والجهود المبذولة للحفاظ على هوية وقيم الاتحاد، والعمل المنجز لتعزيز القدرة الاقتصادية للمرأة وفعالية التدريب المهني وأعمال ضمان صحة المرأة والتوعية لمكافحة العادات الضارة وتعزيز القدرة المؤسسية للاتحاد وفعاليته. وأوضحت رئيس الاتحاد الوطني للشباب والطلبة السيدة تسفى ميكائيل في الاجتماع الذي حضرته مسؤولات الاتحاد في الأقاليم وأقليم ساوا ومؤسسات التعليم العالي وفروع المملكة العربية السعودية وأوروبا وأمريكا وكندا، أوضحت أن التجارب المكتسبة تدفع لمزيد من العمل، مذكرة على تأكيد الاستعداد لبرامج التصدي الموحدة. وأكدت وجود خطة تهدف إلى تعزيز تأطير المرأة وزيادتها بنسبة 5% في عام 2024، والاهتمام بتوعية المجتمع والدفع ببرامج تمكين المرأة. قامت جمعية المتبرعين الطوعيين بالدم في الإقليم الجنوبي بالتعاون مع بنك الدم الوطني بجمع 700 كيس دم في مدرستي عدو وقري وحبن الثانوية ومدرسة مساعدي التمريض في مندفرة في الفترة من 11 من ديسمبر إلى 16 من ديسمبر. وأوضح الممرض عقبة يوهنس منسق التبرع بالدم في بنك الدم الوطني لوكالة إرنا أن رغبة مبادرة الطلاب هي مثال على الوعي والمعرفة المتجدرة بخصوص التبرع بالدم الطوعي. وقال إن دور ومساهمة الأهالي بشكل عام والشباب بشكل خاص مهم لتوفير الدم الآمن. وقال منسق فرع جمعية المتبرعين الطوعيين بالدم في الإقليم الجنوبي السيد أفورقي رؤوسهم أن هدف الجمعية هو استبدال التبرع العائلي بالتبرع الطوعي. وقال الطلاب أن التبرع بالدم مهمة المجتمع بأكمله، ووعدوا بالعمل بجدية أكبر في المستقبل، مشيدين بجهود جمعية المتبرعين الطوعيين بالدم وبنك الدم لتصحيح الاعتقادات الخاطئة. جرى في مديرية دباروا اجتماع لبحث سبل إنجاز برامج التنمية التي تنفذها الحكومة والشعب بشكل عام وطريق دباروا عد فلسطين على وجه الخصوص.
وقال الاجتماع الذي حضره قادة الجيش ومدراء الضواحي والقرى وآخرون أن الطريق الترابي الذي يبلغ طوله 36 كيلومترا بين دباروا وعد فلسطين يتم بناؤه بواسطة آليات مشروع الدهالو بمساهمة كبيرة من قبل أعضاء الفرقة العسكرية 11 والشعب. وتشمل الأعمال إنشاء جسور كبيرة وصغيرة وحواجز ومدرجات وغرف انتظار للحوامل بالإضافة إلى تجديد 7 غرف. وناشد مدير المديرية السيد فرون قلت تخلي هيمنوت الشعب لمواصلة إسهاماته مشيرا إلى أهمية وفعالية العمل. بدورهم أكد ممثلو الشعب على تعزيز مساهماتهم في العناية والحفاظ على هذه البرامج، منوهين إلى أنها برامج تضمن حلولا أساسية. في هذه الأثناء قام أهالي عد فلسطين ونصلة وبيت جبريل وعد عقبات بتحضير مأدبة غداء وترفيه لأفراد قوات الدفاع المشاركين في برامج التنمية في المنطقة. تلقى معلمي رياض الأطفال في مديرية كرن دورة تدريبية يومي 15 و16 من ديسمبر الجاري على أساليب التدريس ورعاية الأطفال. وشمل التدريب الذي قدمه الخبراء تخطيط العمل وطرق التدريس وتقنيات نقل المعرفة وإدارة الوقت والموارد وتعليم اللغة والتقييم الأسبوعي للمعلم والأدوات التعليمية الداعمة. وأوضحت مسؤول التعليم قبل النظامي في الإقليم عنسبة أوضح الأستاذ بخيتة إبراهيم أن التدريب يهدف إلى توازن قدرة وكفاءة المعلمين. ودعا مسؤول مكتب التعليم في مديرية كرن الأستاذ يوسف عباس اللاسي المعلمين إلى بناء أطفال يتمتعون بأساس قوي، لأن المرحلة التمهيدية هي أساس المراحل التعليمية التالية. وتم تذكير المعلمين في المناسبة بضرورة الاهتمام الجاد بفصولهم الدراسية واتخاذ مبادرات لمعالجة نقاط الضعف فيها، وضرورة تعاون لجان أولياء الأمور والمجتمع من أجل تحديد المصاعب التي يواجهها الأطفال في التعليم. وأوضحت مسؤولة التعليم الأساسي في إقليم عنسبة الأستاذة نجاة الأمين في كلمتها الختامية أن التدريب سيساعد على تعزيز منهجية التدريس في التعليم التمهيدي. وتوجد في مديرية كرن 22 روضة أطفال تضم 146 معلما. تم توضيح بأن تعزيز القدرات المهنية للشباب يمثل أحد أولويات برامج التنمية في مديرية هايكوتا حسب ما جاء في اجتماع حضره الشركاء. وورد خلال اللقاء تنظيم دورات تدريبية لتنمية الوعي والقدرات المهنية والتنظيم لدى الشباب، وبأن مثل هذه الدورات سيتم مواصلتها. وحث مدير المديرية السيد الشيخ الدين صالح كافة الجهات الحكومية على العمل معا لتعزيز تنظيم الشباب والارتقاء بقدراتهم. من ناحية أخرى تم تنظيم زيارة إلى جبل إيليتا التاريخي في 18 من ديسمبر كجزء من تثقيف الشباب حول منطقتهم وتاريخها ومواردها الطبيعية حسب ما أفاد مراسل وكالة الأنباء الإرتشية. وقال المشاركون في الجولة أن الآثار التي شاهدوها والشروحات المقدمة لهم جعلتهم يدركون أن هناك الكثير من الموارد غير المستكشفة في منطقتهم، وحثوا على تعزيز مثل هذه البرامج. مشاهدينا، نشرتنا تتواصل من الفضائية الإريترية، لكن بعد فاصل قصير فابقوا معنا. قالت وزارة الدفاع الكورية الجنوبية أنها قامت بتفعيل نظام مع الولايات المتحدة واليابان لرصد وتقييم إطلاق كوريا الشمالية للصواريخ في الوقت الفعلي. وقالت كوريا الجنوبية أنه سيتم إجراء المزيد من التدريبات العسكرية الثلاثية بين الحلفاء. جاء هذا الإعلام بعد يوم من إطلاق كوريا الشمالية صاروخا طويل المدى احتجاجا على التحركات العسكرية للولايات المتحدة وحلفائها. وقالت كوريا الشمالية أنها اختبرت صاروخا باليستيا عابرا للقارات هو سوانغ 18 لقياس مدى الاستعداد الحربي لقوتها النووية ضد العداء الأمريكي المتزايد. وذكرت وكالة الأنباء المركزية الكورية أن الزعيم الكوري الشمالي كيم جونغ أون شاهد إطلاق الصاروخ الباليستي العابر للقارات، وقال إنه أرسل إشارة واضحة إلى القوى المعادية التي أججت هستيريا المواجهة العسكرية المتهورة ضد بلاده.
لقي أكثر من 118 أشخاص حتفهم بزلزال بقوة 5.9 درجات على مقياس ريختر ضرب مقاطعة غانسو في شمال غرب الصين بالقرب من الحدود مع مقاطعة شنغهاي، بينما يستمر البحث عن ناجين تحت الأنقاض. وقالت وكالة أنباء الصين الجديدة شينخوا الرسمية أن الزلزال خلف أضرارا مادية جسيمة بما في ذلك انهيار مساكن، مما دفع بالعديد من السكان للهروب إلى الشوارع. وأكدت الوكالة أن السلطات أرسلت فرق الإغاثة إلى المنطقة فور وقوع الزلزال، مشيرة إلى أن أعمال انتشار الضحايا والبحث عن ناجين من تحت الأنقاض انطلقت في حين لم يعرف إلى الآن عدد الجرحى والمفقودين. وأضافت الوكالة أن الزلزال أسفر عن انقطاع إمدادات المياه والكهرباء عن بعض القرى، وأن الحكومة الصينية فعلت حالة الطوارئ من المستوى الرابع. وقع الاتحاد الأوروبي وكينيا اتفاقا تجاريا وصفه الرئيس الكيني بالتاريخي، هو الأول من نوعه منذ 2016 بين الاتحاد وبلد من القارة الأفريقية، حيث تسعى بروكسل إلى توطيد علاقاتها الاقتصادية في وجه تنامي الانتشار الصيني. ويضمن اتفاق الشراكة الاقتصادية هذا الذي كان قيد التفاوض منذ حوالي 10 أعوام وأبرم في يونيو، يضمن للمنتجات الكينية نفاذا إلى السوق الأوروبية بلا رسوم أو حصص مقيدة في مقابل تخفيضات في التعريفات على المنتجات الأوروبية الموجهة إلى بلدان أفريقيا الشرقية. وقال الرئيس الكيني ويليام روتو خلال مراسم التوقيع في العاصمة الكينية نيروبي، والتي جرت بحضور رئيسة المفوضية الأوروبية أورسولا فون دير لاين، هي بداية شراكة تاريخية في سبيل تحول تاريخي. وبات ينبغي الآن لكل من البرلمان الكيني والأوروبي التصديق على النص الذي اعتبره المجلس الأوروبي الأسبوع الماضي الشراكة الاقتصادية الأكثر طموحا التي تبرم مع بلد نام. بدأ ثوران بركاني في شبه جزيرة ريكيانيس في أيسلندا، مما أدى إلى تحول السماء إلى اللون البرتقالي ووضع قوات الدفاع المدني في حالة تأهب قصوى. وقال مكتب الإرصاد الجوي الأيسلندي أن ثوران البركان حدث على ما يبدو على بعد حوالي 3 كيلومترات من بلدة جريندافيك، وأظهر مقطع مصور من مكان حادث الحمم البركانية أو الصخور شبه المنصهرة وهي تتدفق على طول سلسلة التلال. وفي نوفمبر أخلت الشرطة بلدة جريندافيك بعد أن أدى نشاط زلزالي قوي في المنطقة إلى تدمير المنازل وأثار مخاوف من ثوران وشيك. مشاهدينا، قبل الختام إليكم تذكير بأهم ما جاء في هذه النشرة من أنباء. الرئيس السياسي الأفريقي يهنئ الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بمناسبة إعادة انتخابه. الهيئة التنفيذية لاتحاد المرأة تقيم أنشطتها. طلاب مندفر يتبرعون بالدم. وقصف إسرائيلي مكثف على جنوب قطاع غزة. ارتفاع عدد قتلى زلزال الصين. واتفاق تاريخي تجاري بين الاتحاد الأوروبي وكينيا. مشاهدينا، انتهت النشرة. شكرا على حسن المتابعة. تحية لكم أينما كنتم. إلى اللقاء.